السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله سنقدم لكم طريقة تحضير المروزية المغربية. نحتاج في المقادير كيلو ديال اللحم أو كتر على حساب الرغبة ديال كل واحد، جوج بصلات كبار مشلضين، الملح حسب الذوق، جوج تومات محكوكين، نص ديال الملعقة ديال صغيرة ديال البزار، كذلك الخرقوم، سكينجبير، قرفة حسب الرغبة، شوية ديال الزعفران الحر، وكذلك ملعقة صغيرة ديال العطرية المروزية. العطرية المروزية كلشي كيعرفها، القزبر والمعدونس مقبوطين، يعني كما كنديرو في كسكسو، كندير لهم داك الخيط ديالهم وكنخلوهم بحال هكا، ما كنقطعوهمش طرف طرف. وشوية ديال الزيت، شوية الزيت باش يمكن باش يطيب داكشي، والزبيب مسلوق، وجوج معالق كبار ديال السنيده. للتزيين نحتاج اللوز مسلوق ومقلي على في الزيت، وشوية ديال الجنجلان منقي ومحمر حسب الرغبة. وبالصحه والراحة، شهية طيبة، عيدكم مبارك سعيد. Adiós amigos، à bientôt.